السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عساكم أن تكونوا بأفضل حال وبصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا كنعتذر حيت ما بقيتش كنلوح لكم فيديوهات طوال بحال هكذا، ودابا عدت لكم وبقوة إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا راه ماشي ضروري خاصك تكون عندك كاميرا ولا غرفة احترافية باش تقدر تبدا في يوتيوب. انا بديت في يوتيوب من والو، والحمد لله غادي نبقى غادا تدريجيا حتى نشري matériel جديد، كاميرا جديدة، علاش لا. كيف ما كتشوفوا باش كنت كنبدا بقرعه ديال الماء، وكنت دايرة فيها عصا ديال السيلفي، هي باش كنت كنشد التليفون. ما كانت عندي لا support لا ring light اللي ندير بها الضو لا والو. وبالنسبة للضو راه شفتو كتعدي غير هذيك البوله كنت معلقاها الفوق، هي باش بديت. وكنبغي نقول اي واحد بغى يبدا يوتيوب ولا بغى يبدا شي حاجة، ماشي بالضرورة تكون عندك شي حاجة واو باش تقدر تبدا. توكل على الله بداك الشيء اللي عندك انت في الدار وبالامكانيات اللي عندك، تبقى غادي تدريجيا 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 حتى توصل للمبتغى ديالك ان شاء الله. بالنسبة لهنا البنات كنت كنوريكم هذا المايك هذا اللي باقي ما خدمتوش الصراحة، باقي ما خدمش ليا في التليفون وما عرفتش السبب علاش. اللي كيعرف ليه يقول لي اشنو كاين. ودابا غادي نقول لكم ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد باذن الله.